خلاص وضمنتها في صفك، فرحت راكنها فوق رفك، تجيلك هي وانت اللي بقيت بتروح بتهملها عشان هي عليك باقية، فاكرها ضعيفة مش لاقية، نسيت انك وصلت لها بطلوع الروح. باقية فاكرها ضعيفة مش لاقية، نسيت انك وصلت لها بطلوع الروح. فخد بالك دي قادرة تغيب، أو زي ما ماسكة فيك هتسيب وتبعد عادي وتعندك وما يكونلكش فيها نصيب. لو المعلومة دي ناقصاك أديها خلاص بقيت عندك. فخد بالك دي قادرة تغيب، أو زي ما ماسكة فيك هتسيب وتبعد عادي وتعندك وما يكونلكش فيها نصيب. لو المعلومة دي ناقصاك أديها خلاص بقيت عندك. ندهت لها وبعد ما بينت شوقها لقيت ايدك بتخنقها، وكنت زمان بتحضنها بنفس الايد. عملت لها قلق في حياتها وبتعمى عينك عن قيمة النعمة، عن الحلم اللي كان غالي وهو بعيد. فخد بالك دي قادرة تغيب، أو زي ما ماسكة فيك هتسيب وتبعد عادي وتعندك وما يكونلكش فيها نصيب. لو المعلومة دي ناقصاك أديها خلاص بقيت عندك. فخد بالك دي قادرة تغيب، أو زي ما ماسكة فيك هتسيب وتبعد عادي وتعندك وما يكونلكش فيها نصيب. لو المعلومة دي ناقصاك أديها خلاص بقيت عندك. أنا ولا مرة فكرت إن حتى نترك بعض. أنا صار لازم فل، أنا صار بدي فل. فخد بالك دي قادرة تغيب، وزي ما ماسكة فيك هتسيب وتبعد عادي وتعندك وما يكونلكش فيها نصيب. لو المعلومة دي ناقصاك أديها خلاص بقيت عندك. فخد بالك دي قادرة تغيب، أو زي ما ماسكة فيك هتسيب وتبعد عادي وتعندك وما يكونلكش فيها نصيب. لو المعلومة دي ناقصاك أديها خلاص بقيت عندك. ربي يبارك، ربي يبارك، ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. تحية لخونا نور الدين زعتوت، تحية لخونا نور الدين زعتوت حفصية. اللي قلت عليه شنو مكتوب عليه؟ قلق في حياتها ليك باقية، فاكرها ضعيفة مش لاقية، نسيت انك وصلت لها بطلوع.